وعليكم السلام. اكيد انت الحجة ناجيه. هاتي ايدك لبوس. استغفر الله استغفر الله. خير اختي؟ انا امينه مرت الشيخ حسام. بوس ايدك يا حجه، بوس ايدك، خليني اقابل سيدي الشيخ ابو معروف مشان الله. ما بدي جوزي يعرف. يا ويلي مصيبة جديدة. تفضلي يا اختي. يا رب يا رب. مرت الشيخ حسام برا، رح اصرفها. مين؟ مرت تلميذك الشيخ حسام، اكيد لازم اصرفها ما هيك؟ في حدا غيره برا؟ في عيلتي. طيب فوتيهم قبلها وشوفي شغلك معه. شو قصدك؟ قصدي اعملي لها كاسة شاي على كيفي مو على كيفك. أحسن لك يا ناجية، ولا ما تربيتي؟ أمرك سيدي، خدامتك سيدي. رح شرب الشاي. الله يرضى عليك.